اهلا وسهلا بحضراتكم من عالم تاني وحلقة جديدة من حزب الكنبة. الحقيقة حزب الكنبة احنا مش حزب سياسي وما اخترناش الاسم، هم اللي اطلقوه علينا تقريبا في 2011. لان لينا صفات معينة، اهمها ان احنا بنخوض معاركنا السياسية كلها امام شاشات التلفزيون. سلاحنا فيها الريموت، ودايما رافعين شعار طول ما الريموت في ايديا محدش هيقدر عليا. الحقيقة الحلقات دي هنتكلم عن الديمقراطية، واشوفكم بعد الفاصل. اهلا وسهلا بيكم مرة تانية، عالم تاني وحلقة التانية من حزب الكنبة. الحلقة اللي فاتت كنا بنتكلم عن ليه احنا كحزب كنبة ملناش اساس للتفاهم، ونبتدي بآداب الحوار. وفي مقطع صوتي دخل بيقول اقسم بالله اجيبك بلبوس، وحاولنا نغير الموقف وابتدينا نتكلم على الدولة العميقة وسمعنا ضرب نار. المرة دي ربنا يستر، وأنا بقلب في القنوات سمعت مذيع مستاء جدا من واحدة اسمها الديمقراطية، وعمال يلعن ويسب. لعن الله يلعن الديمقراطية. الله يلعن وللحظة يا أخي في كل افتكرت كتاب. ان الديمقراطية دي حاجة مضرة بالصحة وبتسبب سرطان الرئة والوفاة، واستغربت. لان الديمقراطيه اللي احنا حتى لو نظريا اتربينا عليها ايام المدرسه كانت بتتكلم على انتخاب رئيس الفصل، وازاي المجتمع حتى المدرسي او غيره ينمو في جو يعني تتساوى فيه الاصوات. لكن قلت ابحث اكتر، يمكن الديمقراطيه دي حاجه وحشه. ويمكن افتكرت الممثل الرائع عادل امام وهم بيسالوه عن المنطق، ايه رايك في المنطق في مسرحيه مدرسه مشاغبين اللي انتوا عارفين الباقي. الديمقراطيه كما هو مذكور انها كلمه اصلها اغريقي ومنقسمه الى قسمين: ديمو اللي هو الشعب، وكراتي اللي هي الحكم، يعني حكم الشعب بالشعب. الغريب في الامر ان الديمقراطيه كانت معروفه من 700 سنه قبل الميلاد، يعني صحيح كانت مقصوره على النخبه في الوقت ده، لكن اول ما ابتدت تحصل مشاكل اقتصاديه وسياسيه وان الفقراء والكادحين يبتدوا يعملوا لا عايزين حقوقنا، ظهر مفكر ومبدع في العالم القديم اسمه سولون. اتولد حوالي 560 تقريبا قبل الميلاد. الراجل ده كان صاحب فكر ونظريه التقريب بين الطبقات، واعتقد ان هو ضرب مثل رائع جدا في انه يقعد الفقير والغني على بعض مع بعض في مجتمع شورى، وان هم يصدروا قوانين تحكم العلاقه اللي بينهم. فبالتالي ازدهرت وما زال اسمه في التاريخ منور من اعظم الحكماء اللي مروا على البشريه. لكن تستغرب اكتر لما تعرف ان افلاطون في مدرسه افلاطون اللي هي كانت حوالي 400 او 400 سنه قبل الميلاد كانت فيها فصل لتعليم السياسه وابداء النصح للحاكم. وتعرف ان تلميذه ارسطو هو اللي عمل مدرسه الليسيوم او مدرسه الطرقات او الاروقه اللي هي اساس فكره مجموعات الضغط في امريكا او اللوبي اللي موجود في امريكا. كل ده حصل قبل الميلاد. طب انا استفدت ايه من الديمقراطيه؟ استفدت ايه من الديمقراطيه اللي ليها علاقه بالتبادل السلمي للسلطه؟ يعني مش معقوله هنتخانق ولا هيبقى في اراقه دم طالما في حاجه اسمها ديمقراطيه. طيب ايه تاني؟ تعرف ان الديمقراطيه بتدعم الفصل بين السلطات، سواء اذا كانت تنفيذيه او تشريعيه او قضائيه. يجب الفصل بين السلطات الثلاثه، ده في الديمقراطيه. طب ما الراجل ده زعلان ليه؟ تعرف ان الديمقراطيه النقيض للديكتاتوريه. طب هو زعلان ليه؟ هي وحشه ليه الديمقراطيه؟ لكن ارجع واقول اشوفكم في حلقه.